Voilà, donc c'est ce qu'on a fait la séance précédente. Donc maintenant, nous allons voir les variétés de protocoles STP. Donc les variétés de protocoles STP. Donc le STP ما فيش نوع واحد، فيه 4 ديال الأنواع. Donc كاين le STP اللي شفنا les par défaut. كاين des variétés ديالو ولا les types ديالو ولا les versions ديالو نقدروا نقول. Donc كاين عندنا ال PVST+, وكاين عندنا ال RSTP، وكاين عندنا الرابيد PVST+. دونك غنحاولوا نعرفوا الفرق بيناتهم. دونك ال STP c'est un standard. دونك فاش نقول c'est un standard يعني كيخدم في كاع لي سويتش ديال لي مارك كاملين. داكوغ. دونك ال STP كيخدم في لي مارك كاملين. دونك لي ريسورس نيسيسير، دونك شحال كياكل ليا ديال لا رام وديال البروسيسور ايتترا، يعني باش تيخدم تيدير ان كالكول كيتصيفطو دوك لي ترام بي بي دي يو ايتترا. دونك كيحتاج اون كونسوماسيون ديال لا رام وديال البروسيسور اللي تكون فابل، دونك ما كياكلش بزاف. لا كونفيرجونس ديالو هي شحال ديال الوقت خاصو باش يلقى لو بون راسين والبور يولي اون ايتا دو ترانسفير. دونك شحال خاصو ديال الوقت دو كالكول باش لو بور يولي فونكسيونيل. دونك شفنا في الحصه اللي فاتت كنا حسبنا داك لو طون قلنا سي 30 سكوند، وهذا سي ان طون لي ترو لون. داكوغ كثير. دونك داكشي باش قلنا لا كونفيرجونس، يعني باش يولي فونكسيونيل لو بور خاصو واحد الوقت. دونك لا كونفيرجونس ديالو سي ترو لونت. دونك calcul d'arborescence tous les V1، يعني لو كالكول كيدار على tous les V1. دونك ال PVST+، دونك سي ان بروتوكول ديال سيسكو، يعني خدامه سيسكو هي اللي صايباتو. دونك لو ريسورس نيسيسير سي élevé، يعني كيحتاج بزاف ديال لي ريسورس، كيكونسومي بزاف ديال لا ميموار وديال البروسيسور. لا كونفيرجونس ديالو حتى هي ثقيله. ولكن هنا علاش تيخدم على علاش تياكل بزاف ديال لي ريسورس؟ حيت باغ فيلان. شنو المعنى ديال باغ فيلان؟ حيت نورمالمون دابا الاس تي بي اللي خدمنا به، دونك خدمنا في فيلان واحد، دونك ما كانوش عندي دي فيلان. داكوغ، يعني لو ترافاي كامل. دونك سي فو روماركي هنايا، دونك فاش كندير انيبل شو سبانين تري، هاد لي زانفورماسيون اللي طلع ليا راه تيطلع ليا ديال فيلان واحد. واخا يكونوا عندي 10 ديال لي فيلان راه يعطيني نفس المعلومات. داكوغ، دونك كيدير لو كالكول واحد على لي فيلان كاملين. دونك داكشي باش قلنا هنايا تيدير كالكول d'arborescence tous les فيلان. ولكن البي في اس تي بلس نو، كيدير لو كالكول على كل فيلان. ستادير حنا غادي نجيو نشرحوه هنايا مزيان. ستادير الا كانوا عندي جوج ديال لي فيلان 10 وفيلان 20، هاد البي في اس تي بلس غادي يلقى بون راسين ديال فيلان 10 وغيدير لو كالكول ديالو، وغيلقى بون راسين ديال فيلان 20 وغيدير لو كالكول ديالو. كان عندي فيلان 30 غيلقى ان بون راسين ديال فيلان 30 ويدير لو كالكول ديالو ايتترا. داكوغ. دونك هنا في الاس تي بي يقدروا يكونوا عندي بليزيور انستانس، بليزيور فيلان، والاس تي بي كل فيلان كدير ليه لو ترافاي ديالو، كدير ليه لو كالكول ديالو. داكشي باش قلنا هنا البي في اس تي بلس سي ان ترافاي، سي اون انستانس ديال الاس تي بي، الخدمه ديال الاس تي بي بحال كيما شفنا قبل. على الخدمه اللي كنا تنديرو قبل تنديرو وحده على الفيلان، لي فيلان كاملين. دابا كل فيلان غادي يحدد ليه البور راسين ديالو، غادي يحدد ليه لي رول ديال لي بور ديالو ايتترا. وهاد الخدمه بيان سور غتكون سا نيسيسيت دو ريسورس. داكشي باش قلنا هنايا لي ريسورس اللي كيحتاج سو سون élevé، وبيان سور غادي تاخد الوقت. داكوغ. دونك لو اس تي بي لا فيرسيون رابيد ديالو سميتها الار اس تي بي، دونك رابيد اس تي بي. الا لاحظتو حتى هي ستاندار، لي ريسورس نيسيسير موين، لو طون دو كونفيرجونس. دونك هادي كانت تاخد 30 ثانيه، هادي غتاخد ليا 2 ثواني. nous allons voir par la suite le test. Donc l'exécution tous les vérins. Donc la même chose, le PVST+, qui a une version rapide dielo. Donc elle était aussi 30 secondes, la version rapide dielo c'est 2 secondes ou moins. De dire Cisco, etc.
سي بون. دونك لو اس تي بي كاينه اون انستانس وحده كدير سور تو لي فيلان. الرابيد ديالو اللي هو الار اس تي بي، الفرق بينه وبين الاس تي بي هو لا رابيديتي. دونك بالزربه البي في اس تي بلس كدير اون انستانس باغ فيلان، دونك كل فيلان غادي ديرلو لو كالكول ديالو، كياخد بزاف ديال الوقت. لا فيرسيون رابيد ديالو هي الرابيد بي في اس تي بلس. Très bien, donc Cisco a mis au point le protocole PVST+, afin qu'un réseau puisse exécuter une instance de STP par VLAN. Donc إلا لاحظتوا هنايا دونك عندي دو VLAN، VLAN 10 VLAN 20. إلا لاحظتوا هنا كاين لو بون غاسين ديال VLAN 10 وعندي بون غاسين ديال VLAN 20. دونك حنا نحاولوا نديروا لو طرافاي باش يبان لكم كومون سا سباس. بون سيبوزون هنايا عندي VLAN، دونك فهاد لومبلاسمون هذا عندي دي ماشين كاينين في VLAN 20 وهادو كاينين في VLAN 10. هنا كاين دي ماشين اللي في VLAN 10 و VLAN 20. Bon, je vais mettre par exemple l'adresse MAC ici. Bien, donc غادي نعتبر ان le switch 2 c'est un pont racine ديال VLAN 20. دونك هي هادي، وهادي switch 1 غادي نعتبرها pont racine ديال VLAN 10. بون دابا غادي نبداو لو ميم كالكول اللي كنا خدمنا به، غادي نبداو هنا. الا كان هادي بون، دابا تبعوا معايا على VLAN 10 داكوغ، تبعوا معايا نساو هاد البون غاسين ديال VLAN 20. غنخدمو على البون ان هذا هو البون غاسين، نساو عليا دابا لي فيلان 20 فيلان 10. دونك غنخدم على هذا كوم ايطون بون غاسين. دونك هذا شنو غادي يكون؟ غيكون ديزينيي، غادي نزيد حدا واحد 10 يعني خدامين على الفيلان 10. هذا غيكون ديزينيي على الفيلان 10. بيان، هذا الا كانوا لي ليزون عندهم لي ميم كو، هذا غيكون لو بور روت ديال الفيلان 10 وهذا غيكون بور غاسين ديال الفيلان 10. دونك لو بلوكاج غيكون في هاد لا ليزون. دونك غادي ناخذ لو نيميرو مع لي زادريس ماك، داكوغ، 2 3. لادريس ماك الكبيره هي هادي. دونك هنا غيكون بلوكاج، هنا البلوكاج ديال دونك الالتيرناتيف ديال 10 وهنا ديزيني ديال 10. فهمتوا؟ ما درنا حتى حاجه. دونك خدمنا على اساس سويتش، خدينا هذا هو البون راسين ديال فيلان 10 ودرت لو طرافاي ديالي. دونك من هنا قسمت لو سويتش على 2. الا دزت من هنا غندوز على 3، دزت من هنا غندوز على 2. دونك خدينا هاد 3 هاد لي نيميرو هما لي زادريس ماك. دونك 3 اكبر من 2، دونك غادي يكون البلوكاج عندي هنايا وغادي يكون ديزين. صافي. اشنو كتلاحظوا هنايا؟ يعني الا كان شي ميساج جاي لهاد السويتش هذا في شي ماشين من فيلان 10، واش غيدوز من هاد الطريق؟ شوف هنا عندك البلوكاج، واش غيدوز من هاد الطريق؟ دونك ما غاديش يدوز، غيدوز من هاد الطريق ويمشي. صافي. الا كانت واحد لا ماشين هنا بغات تصيفط ميساج، ماشين في الفيلان 10 بغات تصيفط ميساج، لو ميساج غادي يمشي مبلوكي هنايا، ما عندش ال10 يدوز من، ما عندوش الحق يدوز من هنا. دونك غيدوز من هنا وغيمشي للفيلان 10. صافي. دونك دابا غنعاود لو ميم طرافاي بالنسبه للفيلان 20. صافي. غنعتبر دابا هاد السويتش هذا هو لو بون غاسين ديال فيلان 20. دونك هاد لو بون هذا غيكون ديزينيي ديال فيلان 20 وهذا غيكون ديزينيي ديال فيلان 20. دابا غنشوف لي روت بورت. دونك هذا غيكون روت ديال فيلان 20 وهذا
هذا اللي هنا غيكون روت ديال فيلان 20. دونك بقى لي البلوكاج، جو ديفيز باغ 2 هنايا. الا دزت من هنا غندوز على الواحد، دزت من هنا غدوز على 3. دونك اوتوماتيكمون هنايا غيكون عندي البلوكاج دالتيرني ديال فيلان 20، وهذا غيكون الديزيني ديال فيلان 20. دونك الا كان عندي واحد الميساج جاي من فيلان 10، دونك غيوصل لهنا، دونك غيوصل لهنايا. دونك سي كوا سا، فوالا. دونك عندي ميساج ديال فيلان 10، افوتر منين غيدوز؟ دونك عندك ليزون 1 ليزون 2. دونك غيدوز من ليزون 1. علاش؟ حيت عندي هاد البور هذا راه خدام بالنسبه لفيلان 10 وراه مبلوكي بالنسبه لفيلان 20. وهنا العكس، هذا اوتوريزي بالفيلان 20 والبلوكي بالنسبه لفيلان 10. دونك الا كان ميساج جاي من فيلان 10، عندي الفيلان 10 هذا راسين، دونك غيدوز من هنا وغيمشي لفيلان 10. كان عندي شي ميساج، ان دوزيام ميساج جاي من ماشين اللي كاينه في الفيلان 20، دونك غادي يوصل او نيفو ديال السويتش ل 20 بلوكي في هاد الجهه، دونك التيرناتيف ل 20. دونك البلوكاج ديال 20 من هنا، ولكن ال 20 اوتوريزي في هاد لا ليزون، دونك غيدوز من هاد لا ليزون وغادي يخرج للفيلان 20. دونك شنو كتلاحظوا دابا؟ دونك عندي دو فيلان 10 وفيلان 20، دونك خدم عندي الاس تي بي جوج مرات. دونك داكشي باش قلنا بي في اس تي، يعني سيت اون انستانس STP par VLAN. Donc, par VLAN, P, il y a par VLAN spanning tree. Par VLAN spanning tree. Donc, j'exécute une instance STP par VLAN. Donc, شنو ربحنا شنو ربحنا من هاد الخدمة هادي؟ ربحنا واحد الحاجة سميتها ليكيليبراج دو شارج. L'équilibrage de charge. Donc, ça veut dire quoi l'équilibrage de charge? Donc, في الاس تي بي العادي الا كان عندك البلوكاج هنايا، بغيت تصيفط ميساج من هنا لهنا، منين غادي يدوز لو ميساج غيدوز من هاد الطريق. بغيتي تصيفط ميساج من هنا لهنا، لو ميساج غيدوز من هاد الطريق. بون اشنو كتلاحظوا فهاد لابارتي هادي؟ هاد لابارتي هادي شنو واقع فيها؟ وقع فيها لا شارج. دونك عندك واحد الكابل خاوي، بون هو واخا داير لينا لا بوكل اي تو اتسيتيرا، دونك خدامين بهذا، ولكن هذا تيكون عليه لا شارج، تيكون عليه ثقل بزاف. داكور. دونك سي بور سا فكرنا اشنو غادي نديرو في بلاصه ما هذا يبقى ما ديزاكتيفي، دونك غادي نخدموه وغادي تخدم فيه الاس تي بي. دونك الا كنتي غادي لفيلان 20 ندوزها من هنا، كنتي غادي لفيلان 10 ندوزها من هنا، والبروبليم ديال البوكلاج ما غاديش يبقى، حيت قسمنا مابقاش عندي البروبليم ديال لي بوكل، حيت قسمنا هادو الفيلان بحال تندير فلتر هنايا. دونك فيلان 20 غيدوزو من هنا، فيلان 10 غيدوزو من هنا. سي كلار. دونك شنو كنربح من البي في اس تي؟ كنربح سكون ابل l'équilibrage de charge. صافي. Il est possible qu'un port de commutateur, donc هنايا في l'explication, un port يقدروا يكونوا عنده deux étapes. Il est autorisé بالنسبه لواحد الفيلان بحال هنا روت بالنسبه للفيلان 20، وبلوكي بالنسبه لان اوتر فيلان. دونك فويي كو سي التيرناتيف بالنسبه للفيلان 10. وهنا كاين عندي العكس، هذا روت بالنسبه للفيلان 10 والتيرناتيف بالنسبه للفيلان 20. Donc, on fait tout de suite pour tester ça. Donc, je vais supprimer ça. Voilà. Donc, je vais ajouter des machines, des switches.
Donc j'ajoute des machines. Donc les machines اللي غنديرهم بلو ميم كولور غادي يكونوا داخلين في لو ميم فيلان. Donc par exemple celle-là et celle-là. celle-là et celle-là. دونك غادي نعتبر هذا الخضر هذا هو فيلان فيلان 10 وهذا غادي نعتبروه فيلان 20. دونك هادو اللي بالخضر فيلان 10 وفيلان 20. دونك غنعطيهم لي زادريس. دونك لي زادريس راكم عارفين كومون سا سباس. دونك هادو غادي نعطيهم لي في فيلان 10 غادي نعطيهم 192 168 10 1 واللي معاها في نفس الفيلان غنعطيها 10 2. دونك هادي غادي نعطيها 10 2 10 2. دونك بالنسبة لهادو هادي غادي نعطيها 20 1 هادي غادي نعطيها 20 2. Donc je passe pour créer les VLAN. Donc غادي نكريي VLAN 10 نسميه IT وندير VLAN 20 نسميه par exemple RH وندير les étapes ديال VLAN اللي كنا شفنا. Donc je passe vite هنايا parce que vous connaissez déjà comment ça se passe. Donc on crée les VLAN. Donc conf t donc VLAN 10 donc name IT VLAN 20 name RH. دونك غندخل لي بور الفيلان. دونك عندي البور F01 غندخلو الفيلان 10. دونك انترفيس F01 سويتش بور مود اكسس سويتش بور اكسس فيلان 10. فوالا وهاد لي بور هادو 2 مع 3 غيكونوا ترانك نسبا حيت لي ليزون ما بين سويتش. دونك غادي ندير لا كونفيغوراسيون كامله ديال السويتش غندوز للاخرين. دونك انترفيس رانج F02-3 switch port mode trunk. Voilà, j'ai terminé la configuration de le switch. Je passe le VLAN 20. Donc bien sûr le message répète là la modification de la configuration. Donc je crée le VLAN. Donc VLAN 10 name IT VLAN 20 name RH. Donc ندخل F01 ندخلها ل VLAN 20. Donc interface F01 switch port mode access switch port access VLAN 20. داكوغ دونك هادو دخلتو للفيلان ديالو وهادو غندير لهم ترانك جوج مع 3 غندير لهم ترانك. دونك جو في انترفيس رانج F0/2-3 switch port mode trunk. Voilà et finalement je passe le troisième switch. Donc je fais la même procédure. Donc conf t VLAN 10 name IT VLAN 20 name RH. دونك غندخل F01 ندخلها لفيلان 10 وال F02 غندخلها لفيلان 20. دونك انترفيس F01 دونك switch port mode access switch port access VLAN 10. دونك F01 دخلناها لفيلان 10 و انترفيس F02
switch port mode access switch port access VLAN 20. فوالا ومنساوش لي ليزون ترانك. دونك انترفيس رانج F0 من 3 حتى ل 4 switch port mode trunk. Voilà, donc j'ai terminé la configuration. Très bien. Bon, maintenant باش نرجع هاد السويتش هادي باش نرجعها بون راسين ديال فيلان 10 ونرجع هادي بون راسين ديال فيلان 20. Qu'est-ce que je fais؟ دونك لي كوموند هما هادو. دونك سبانين تري فيلان 20 بغيتها تكون هي البون راسين ديال فيلان 20 كدير روت بريماري صافي. دونك سبانين تري فيلان 20 روت بريماري كترجعها بون راسين ديال فيلان 20. دونك اون في سا اونصومبل. دونك غنجي لهادي دونك نرجعها بون راسين ديال فيلان 10. دونك اكزيت دونك سبانين تري فيلان 10 روت بريماري. فوالا ونجي لهادي اكزيت سبانين تري فيلان 20 روت بريماري. دونك شنو كتلاحظوا داك البلوكاج اللي كان هنايا ما بقاش ياك مبقاش عندي البلوكاج هنا. دونك جو تيست تو دابور لو بينغ. دونك نتاكدوا من ان لا كومونيكاسيون باس. دونك vous voyez ça passe comme هنا ça passe. دونك دابا نشوف مود سيميلاسيون شنو تيوقع اون رياليتي. دونك غادي ندير بينغ من هنا لهنا ونشوف منين كيدوز لو ميساج. فويي دونك علاش لو ميساج داز من هنا؟ حيت هذا هو البون راسين ديال فيلان 10. دونك من الفيلان 10 غادي لفيلان 10 هذا هو البون راسين ديال فيلان 10 لو ميساج داز من هنا. دونك الغوتو غيدوز من نفس البلاصه. فوي دابا غندير بينغ من فيلان 20 لفيلان 20 et vous allez voir انه كيدوز من دوزيام شوم. سي كلير. دونك شنو ربحنا من هذا الشيء؟ ربحنا ليكيليبراج دو شارج. تري بيان. دونك دابا داك التحليل اللي كنا درنا هنايا ديال ديزيني فيلان 10 ديزيني فيلان 20 غنعاودو هنايا. دونك قلنا هذا هو لو بون راسين. دونك بون دونك ندير راسين توكو راسين ديال فيلان 10 وهذا راسين ديال فيلان 20. دونك ديال في 20. دونك غنعاودو دابا لا بروسيدور اللي درنا قبيله. دونك الا كان هذا بون راسين ديال فيلان 10 يعني هادو لي بور ديالو غيكونوا ديزيني نيس با. ولكن عقل ديزيني ديال 10 ديزيني ديال 10 وهذا ديزيني ديال 10 ديزيني ديال 10 متفقين. وهادو شنو غيكونوا؟ هذا غادي يكون راسين ديال 10. دونك غيكون راسين ديال 10 هذا وهذا غيكون راسين ديال 10. دونك البلوكاج غيكون عندي هنايا. داكوغ. دونك البلوكاج غيكون عندي في هاد لا ليزون. واش غيكون هنا ولا غيكون هنا؟ بون الا لاحظتوا فاش دخلت بون غندخل نشوف لي بريوريتي. دونك نشوف لي بريوريتي ديال هاد لي دو سويتش. دونك شو سبانين تري. دونك هنا سيل فو بلي ردوا البال مزيان في سميتو باسكو غيعطيني ان افيشاج اللي مختلف. دونك شوف هاد لي زانفورماسيون ديال فيلان 10. دونك شنو عطاني في الفيلان 10؟ شوف الاف 02 بالنسبه للفيلان 10 وحنا خدامين دابا في فيلان 10. كاين فيلان 20 عاوتاني لتحت.
بالنسبه للفيلان 10 دونك الاف 02 كتلعب لو رول ديال الروت هاي، والاف 03 كتلعب لو رول ديال الالتيرناتيف. دونك سي بور سا قلت لكم il faut afficher les priorités ديال لي سويتش. دونك هادي عندها اف 00 عندها 001 وعندها لا بريوريتي 24000. بون نسيت ما قلت لكمش انك فاش كدير سبانين تري فيلان ديس روت بريماري راه كتلعب على ديك لا بريوريتي. داكوغ دونك هادي هي افيكتات ليها 24500 وهادي باقا فيها 32700. داكوغ دونك هذا غادي يكون عندي لو بور التيرناتيف ديال فيلان 10. وي دونك او نيفو ديال السويتش الثاني دونك الا كان هذا غاسين ديال فيلان دونك نديرو هادي التيرناتيف ديال 10 وهذا غيكون ديزيني ديال 10. دونك نديرو دابا لو كالكول على الفيلان 20. دونك الا كان هذا البون غاسين ديال فيلان 20 دونك هذا بيان سور غيكون ديزيني ديال فيلان 20 وهذا ديزيني ديال فيلان 20. دونك تيولي دابا كل لابور تيلعب جوج ديال لي رول. دونك سكيفي هذا اللي كان هنايا ديزيني ديال 10 غادي يولي راسين. دونك من هنا باش نوصل لهنا دونك اقرب طريق هي هذه غادي يولي يلعب ليا لو رول ديال غاسين ديال 20 وهذا غادي يلعب ليا لو رول ديال غاسين ديال 20. دونك تيبقى ليا لو بلوكاج. دونك هذا كان غاسين ديال 10 دونك يدوز ديال 10 دونك اوتوماتيكمون هذا غادي يولي عندي البلوكاج. دونك البلوكاج غيكون هنا ولا هنا. دونك نشوفو او نيفو ديال السويتش دونك شو سبونين تري دونك او نيفو ديال الفيلان 20 دونك الاف 03 فوالا دونك غيكون فيه البلوكاج ديال 20. دونك هذا il jouer le rôle ديال البلوكاج ديال 20 وهنا غيكون ديزيني ديال 20. سي كلير. بون فهاد لو كا هذا دونك شنو كنربحو من هاد البار فيلان ولا بي في اس تي. دونك كنربح سكون ابل ليكيليبراج دو شارج. دونك ليكيليبراج دو شارج ان ان ميساج اللي كيمشي من فيلان 10 غادي يمشي لو بون غاسين ديال فيلان 10 و ان فيلان اللي غادي يخرج باش يمشي لفيلان 20 غادي يمشي لو بون غاسين ديال فيلان 20. دونك فويي كو هنا الفيلان 20 الي اوتوريزي. Voilà. Est-ce que c'est clair cette partie? بون هنا كاينه اون اوتر كوموند. بون كاينه سبانين تري فيلان 20 روت بريماري باش ترجع بون راسين ولا تقدر دير لا كوموند اللي شفنا في الحصه اللي فاتت ولكن تعطيها بريوريتي اللي طايحه بزاف. دونك بغيت ترجع شي بون غاسين شي بون ترجعو بون غاسين ديال واحد الفيلان كدير سبانين تري فيلان كتعطي لو نيميرو دو فيلان ديالو وكتعطيه بريوريتي اللي تكون هابطه بزاف باش يكون بون غاسين ديال داك الفيلان. سي كلير. Bon, pour ajouter plus de flexibilité ou de redondance, donc le pont les racines ديال فيلان 20 نقدر نديرو سكور ديال فيلان 10. داكوغ دونك ان بون يقدر يلعب لو رول بليزيور رول. دونك غاسين راه برينسيبال ديال فيلان 20 ولكن نقدر نكونفيغوريه سكور ولا سكوندير ديال فيلان 10. دونك جو في سبانين تري فيلان 20
دونك هذا غندير فيلان 10 روت سكونداري صافي. دونك هذا شنو درنا فيه قبيله سبانين تري فيلان 20 روت بريماري وغنزيد لا كوموند سبانين تري فيلان 10 روت سكونداري يعني il peut jouer le rôle ديال بون سكوندير ديال فيلان 10. دونك ميم شوز هنايا درنا قبيله سبانين تري فيلان 10 روت بريماري هنا غنقولو سبانين تري فيلان 20 روت سكونداري دونك يولي يلعب ليا لو رول سكوندير ديال فيلان 20. دونك au niveau ديال la configuration donc ça ne change rien. donc toujours les messages ديال فيلان 20 غيدوزو من هنا فيلان 10 غيدوزو من هنا وال20 غيدوزو من هنا. دونك هادشي اللي عندي في هاد لو سلايد. دونك وي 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 اكزاكتومون وي غادي يخدم. اون فيت هادشي علاش درنا لا كونفيغوراسيون درناها باش يكون عندي هاد الحل ديال هاد المشكل هذا. دونك داكشي باش درنا هذا سكوندير ديال فيلان 20. دونك الا مشى لي هاد لو كابل هذا قبيله فاش كنا دايرينو على بروميير ما غاديش يدوز لو ميساج ولكن ملي درنا سكور هذا ديال فيلان 20 دونك مشى لي هاد الكابل دونك لو ميساج فا باسي باغ ايسي. ولكن امتى غيدوز من هنا في حاله الا طاح لي الكابل. تري بيان. دونك كيما قلنا راه هاد لي كوموند روت بريماري روت سكونداري تقدر ديرهم بدي فالور صافي. بغيتي واحد البون يكون برايماري ديال واحد البون يكون روت برايماري غتعطيه واحد لا بريوريتي صغيره tout simplement. Bon, passons maintenant les ports de périphérie. Très bien. Bon, j'ai une question à vous poser. Bon, il a حيدت هاد الكابل هذا وعاود رجعته دونك كان في البور 4 دونك ça demande de temps باش يولي يشعل بالخضر وكنا حسبنا هاد لو طون قلنا سي 30 سكوند ياك. اي سي لوجيك علاش دونك خاص هاد لو كابل هذا يعاودوا دوك لي ترام بي بي دي يو تصيفطو يعاود يديتيكتي شكون هو لو بون راسين ايتترا. بون كاع داك لو ترافاي خصو يدار في هاد الوقيته. ولكن افوترافي اسكو سي لوجيك ان هاد البور هذا هاد لي بور هادو اللي مكونيكتين سويتش مع البيسي اسكو سي لوجيك يبقاو حتى هما يبقاو يتسناو 30 سكوند. دونك هما ما داخلينش في الحساب ديال الاس تي بي. دونك الحساب ديال الاس تي بي كاين ما بين لي سويتش. دونك سكي فا سا سير ا ريان ان هذا اوتيليزاتور تحيد ليه الكابل ورجعو غيبقى يتسنى 30 ثانيه باش يلا طلع ليه لا كونيكسيون. دونك سي اي لوجيك فويي. دونك تنصل ليه ان اوتيليزاتور تنصل ليه الكابل ديال السويتش ورجعو خصو يبقى يتسنى 30 سكوند باش يطلع ليه لو كابل. الوغ كو 30 سكوند هذا كيبقى يتسنى في لي ترام بي بي دي يو باش يشوف واش كاينه شي سويتش اخرى هنايا ايتترا. اور هنايا ما عنديش دي سويتش عندي سولمون دي ماشين. دونك سي بور سا كاع لي ليزون او مود اكسس ولا بون اوتر فاصون كاع لي ليزون اللي ما بين السويتش والبي سي كنكونفيغوريوهم اون مود بورت فاست. اون مود بورت فاست تنقول له الا هاد لا ليزون هادي طاحت وعاود تركبات بلا ما دير لها داك البروسيسوس اس تي بي اللي غيدوم 30 ثانيه دونك خصو يطلع بالزربه حيت هنا ما عنديش ان سويتش اللي غيتكونيكتا مع السويتش عندي اون ماشين صافي. دونك توجور لا ليزون ما بين السويتش وما بين البي سي كنديروها اون مود بورت فاست. دونك جو كونفيغور سا هاد اف 01 غنكونفيغوري اون مود بورت فاست ونشوفو شنو الفرق. دونك conf t interface f01 دونك spanning tree port fast
Voilà. Donc, j'ai fait la commande spanning tree port fast. فوالا دونك غنشوف دابا شنو وقع، شنو هو الشونجمون اللي كاين او نيفو ديال اف 01. دونك غنحيدو ونعاود نركبو. وي دونك شو غنحيد الاف 02 اللي ما درناش لا كونفيغوراسيون. دونك بقى 30 سكوند هذا. دونك في البلاصه. وي دونك في هاد البورت فاست عندي جوج ديال لي كوموند بوسيبل. عندي كوموند اللي كنديرها باغ بور، يعني كل بور كندير ليه لا كوموند ديالو بوحدو، وعندي واحد لا كوموند اللي كنديرها في لي بور كاملين دقه واحده. هادي شفتو. دونك انت دابا سيبوزون عندك بزاف ديال لي بور مكونيكتين هنايا في لي ماشين، دونك ما غاديش تبقى دوز بور باغ بور تبقى تعطي لا كوموند. دونك غتقول لي الا درتيها غادي تابليكا حتى على هادو ياك، غتابليكا حتى على هادو. دونك ديزاكتيفي فو ميكرو سي فو بلي. Donc, qu'est-ce qu'on dirait tout à l'heure? Donc, on disait que كاينه اون كوموند ديال بورت فاست اللي كتابليكا سور اون سول انترفاس. دونك انت تدخل الانترفاس وكديرها هي هادي. دونك كتدخل الانترفاس وكدير سبانين تري بورت فاست، دونك كتابليكا سولمون على اون انترفاس. ولكن قلت لك الا كانوا بزاف ديال لي انترفاس هنا مكونيكتين مع البي سي، دونك كندير واحد لا كوموند كتابليكا عليهم دقه واحده. ولكن قلت لك غتقول لي بويسكو كتابليكا على كاع لي انترفاس غتابليكا حتى على هادو، مي نو. دونك لا كوموند كتابليكا سولمون على لي انترفاس اون مود اكسس، يعني ما كتابليكاش على لي انترفاس اون مود ترانك. داكوغ. دونك اون في لا كوموند. دونك لا كوموند كدار في لو مود كونفيغوراسيون جلوبال. دونك سبانين تري بورت فاست ديفولت. دونك دابا هاد لا كوموند طبقات على كاع هاد لي ليزون اللي غيكونوا في بورت اون مود اكسس، يعني كاع لي ليزون اللي ما بين بي سي و سويتش. دونك الا عاودنا تيستينا في الاف 02 اللي كان قبيله كيبقى 30 سكوند، دونك ماتنون ما عنديش فيه بروبليم. دونك الا زدنا بي سي اف 0 5 6 7 8 اتسيتيرا، دونك نديرو اف 0 7 ولا 13 باغ اكزومبل، تلاحظوا انه بالزربه 22 بالزربه. سي كلار. ولكن واش تابليكات على هاد لي ليزون اون مود ترانك؟ نو ما تابليكاتش. دونك كياخدو لو طون ديالهم اللي هو 30 سكوند. دونك لا كوموند بورت فاست ديفولت كتابليكا على لي ليزون اون مود اكسس. صافي. Je rappelle que les liaisons en mode access, ce sont les liaisons les تيكونوا ما بين switch وما بين les PC. Il ne s'applique pas sur les liaisons en mode trunk اللي تيكونوا ما بين switch و switch. Très bien. Donc هادو هما les deux commandes اللي هضرنا عليهم دابا. Donc spanning tree port fast au niveau de chaque interface, ou spanning tree port fast default, et l'active port fast sur tous les ports non trunk, يعني en mode access. صافي. دونك هضرنا على هادي. دونك دابا ندوزو لا برودكسيون PBDU. Donc, nous avons vu في la séance précédente que les messages اللي كيباسكوليو واللي كيدورو ما بين هاد لي سويتش هادو باش تيعرفوا شكون هو البون راسين، شكون هو كل بور، شنو هو لو رول ديالو ايتترا، كيتسموا دي ترام بي بي دي يو. بي بي دي يو هما لي ترام اللي
كيديروا هاد الخدمه كامل. دونك لا ترانسميسيون ديال هاد لي ترام هي اللي كتحدد لي البون راسين لي رول ديال لي بور ايتترا وكيبقاو يدوزو كل 2 سكوند باش يبقى كل سويتش عارف لي سويتش اللي مكونيكتين مع لي سويتش اللي طاحوا اون بون. بون كاين دي بيرات اللي كيستغلوا هاد لي ترام هادو. دونك كيجي ان بيرات ايسي وكيدير دي مانيبيولاسيون دي زابليكاسيون ايتترا باش تيوهم. دونك سمع مزيان، كيوهم هاد السويتش انه حتى هو سويتش وكيبدا يصيفط لها دي ترام بي بي دي او افيك اون بريوريتي صغيره بزاف. دونك تخيل هاد البيرات هذا بدا تيصيفط دي ترام بي بي دي او افيك بريوريتي اللي هي باغ اكزومبل في 10 بريوريتي في 10. دونك شنو غيوقع؟ دونك كي بو مو ريبوندر فوالا. دونك غيولي هو الروت بريدج، غيولي هو البون راسين ديال كلشي. الا ولا هو البون راسين ديال كلشي دونك كلشي غادي يولي بغى يصيفط ليه، كلشي غادي يولي يقلب على لو ميور شومان باش يوصل ليه. دونك سكيفي الا بغيت نصيفط انا ميساج من هذا البوست لهذا البوست ضروري ما غيدوز عند هاد البيرات عاد غادي يمشي. دونك لو بيرات كيولي بوين سونطرال ديال لا توبولوجي وتيولي كيدير ليا لي سبيوناج على لا توبولوجي صافي. دونك سي بور سا جو دوا فير اون بروتيكسيون بان هاد لي بور هادو ما خصهمش يقبلوا لي ترام بي بي دي. دونك لي بور اللي مكونيكتين مع لي ماشين ما خصهمش يقبلوا لي ترام بي بي دي يدخلوا ليهم. دونك هنا كتلاحظوا ان هاد لي بور هادو نو سون با بروتيجي. دونك سكيفي الا جبت واحد السويتش هنايا وكونيكتيتها بون غادي تبدا تصيفط ليا لي ترام بي بي دي او سون بروبليم. دونك دابا كتصيفط في لي ترام وهذا ما كيبلوكي حتى حاجه. دونك دابا تخيل ان البيسي هاد البيسي ديال البيرات حول راسو سويتش اي سي فاسيل. دونك il se fait انه ديجينيري دي ترام دو تيب بي بي دي اي وصيفط فيهم لا بريوريتي ولا دغيس ماك اللي بغا. دونك هاد السويتش هاد لي سويتش هادو كيوليو كيشوفوه بحالو بحال السويتش. دونك اذا صيفط بريوريتي اللي هابطه كيولي هو البون راسين لي ميساج كيبداو يوصلوا ليه كاملين. دونك انا qu'est-ce que je vais faire, je vais protéger هاد البور هذا هاد لي بور هادو contre les trains PBD. دونك كتسمى لو بي بي دي او غارد بالعربيه هي الحمايه ضد لي ترام بي بي دي او غارد ولا لا بروتيكسيون بي بي دي صافي. دونك شنو هما لي كوموند اللي كنديرو؟ دونك غنديرها او نيفو دو شاك بور. هذه هي لا كوموند. دونك غندخل لو بور F02. دونك انترفيس F02 سبانين تري بي بي دي او وعندي جوج ديال الحوايج. دونك سوا enable باش ناكتيفيها ولا ديزيبل باش نديزاكتيفيها. دونك جو في enable. دونك شنو درت دابا؟ جي بروتيجي هاد البور. تنقول هاد البور راه ما يمكنلوش يستقبل لي ترام بي بي دي او باسكو مكونيكتي مع بي سي. داكور. دونك هنا le port fonctionnel sans problème ولكن une fois غادي تجي une trame PBD. donc regardez voilà vous voyez il se bloque. يعني une fois السويتش حاولت تصيفط une trame PBD وصلت لهنا تبلوكا لو بور. donc ce qui fait le pirate ما يقدرش يوهم لو سويتش انه ان سويتش. voyez donc دابا واخا رجع لو كابل هنايا دونك راه ديجا شفنا هاد لو تيب دو كابل في لا سيكوريتي دي بور ديك شات داون ديك الفيولاسيون فاش تكون شات داون راه نفس القضيه وقعت هنايا. دونك باش نخرجوا منها شنو كنديروا؟ فوالا تري بيان. دونك كنديروا شات داون وغنديروا لو شات داون. فوالا شفتو. دونك فونكسيونيل سون بروبليم اون فوا تكونيكتا مع سويتش اون فوا تشعل هادي تصيفط ترام بي بي دي الاولى صافي كيتبلوك. دونك هنا جي في لا بروتيكسيون كونتر
لي ترام بي بي دي. بون نفس القضيه عاوتاني وي لا ما كدارش في الترانك. دونك الترانك ما خصش تبلوكا فيه البي بي دي، حيت خاص لي ميساج يدوزو هنا. وي حنا غنشوفوها دابا، ولكن ما كدوش في مالوغوزمون ما كدوش في باكيت راسل. دونك لا كوموند اللي كتاكتيفي لا بروتيكسيون في كاع لي بور اللي ديجا كونفيغوريتيهم كوم بورت فاست. فهمتوا؟ دونك يعني الا درتي لا كوموند الاولى ديال سبانين تري بورت فاست ديفولت، دونك تكونفيغورات لي بورت فاست في كلشي، من بعد لا كوموند الاخرى هي هذيك باش تاكتيفي لا بروتيكسيون بي بي دي او غاد في كلشي في كاع لي بورت فاست، كدير هاد لا كوموند. مي سا نو مارش با، ما كايناش في باكيت راسل، سا لو بروبليم. دونك اكزيت سبانين تري بورت فاست. دونك فاش كندير علامة استفهام ما كيعطينيش بي بي دي او غاد. وي سبانين في بورت فاست بي بي دي او غاد ما كتطلعش، مي في ان سويتش غيال سافا مارشي. صافي. دونك في لي كيسيون اللي تقدروا تعطاو في ليكزامان، دونك يقول لك اكتيفي ليا لا بروتيكس البورت فاست او نيفو دان بور دون سول انترفاس. دونك غدير انترفاس السميه ديال الانترفاس وكتعطي لا كوموند. الا قال لك اكتيفي ليا لا البورت فاست سور تو لي بور اون مود اكسس، كدير هاد لا كوموند في مود كونفيغوراسيون جلوبال. قال لك اكتيفي ليا سبانين تري او نيفو ديال اون سول انترفاس، اكتيفي ليا البي بي دي او غاد او نيفو ديال اون سول انترفاس، كدير هاد لا كوموند. قال لك اكتيفي ليا لا بروتيكسيون بي بي دي او غاد او نيفو ديال تو لي بور اللي ديجا كونفيغوريتيهم كوم ايتون بورت فاست، كدير هاد لا كوموند. سي كلار. دونك بقات لنا لا ديرنيير شوز في هاد لا بارتي، هما باش تاكتيفي الاس تي بي تيكون اكتيفي باغ ديفو. اون فوا خدمنا بلي فيلان، دونك البي في اس تي تيخدم باغ ديفو. دونك نورمالمون هاد البي في اس تي هو اللي خدام دابا، حيت خدمنا بلي فيلان. دونك نديرو اونطري كونفتي، دونك سبانين تري مود، دونك بي في اس تي. دونك لا كوموند خصنا نديروها في لي سويتش كاملين. دونك كونفتي سبانين تري مود بي في اس تي باش نقولو ان البي في اس تي هو اللي خدام. ولكن باغ ديفو فاش تكري دي فيلان ودير روت بريماري روت سكونداري تيخدم. دونك سبانين تري روت مود بي في اس تي. دونك البي في اس تي شنو قلنا عليه؟ قلنا عليه بار فيلان. بي في اس تي بلس قلنا عليه بار فيلان، دونك كيخدم او نيفو دو شاك فيلان ولكن لون ثقيل. دونك تا هو بحالو بحال الاس تي بي كياخد 30 سكوند. دونك الا حيدت هادي وعاود تركبتها سافا بروندر 30 سكوند. دونك شكون هو اللي غيكون عندي رابيد هنايا؟ هو الرابيد بي في اس تي. دونك انا غنأكتيفيه ونشوف الفرق. شو دابا شحال خدا ديال الوقت باش تطلع هادي. Ça prend beaucoup de temps. Voilà. Donc maintenant, je vais activer rapide PVST avec la même commande. Donc spanning tree mode place PVST qui dit rapide PVST. Donc on dirait au niveau de tous les switches. كتلاحظوا أن le calcul كيتعاود. Donc spanning tree mode rapide PVST et spanning tree mode PVST. Voilà. Donc maintenant rapide PVST هو اللي خدام. Donc غنشوف الفرق مع قبيله. Donc je vais essayer
باش نحيد واحد لو كابل نعاود نرجعو. دونك خدا الوقت شويه ولكن ماشي بحال داك لو طون اللي كان واخد ليا البي في اس تي. غنعاود. دونك normalement il prend seulement 2 secondes. Je sais pas pourquoi il prend 2 secondes. درنا في لي كومون لي سويتش كاملين ياك. فوالا دونك هادي ما درتش فيها الرابيد بي في اس تي. شتا هاد السويتش الثالث ما درتش فيه الرابيد بي في اس تي، درت فيه بي في اس تي. دونك داكشي باش نورمالمون كياخد الوقت هنا. دونك نعاود نتيستي دابا. فوايي شتا. دونك تيستي دابا هنا. دونك 2 secondes 2 secondes ما كاملين. فوايي voilà donc pour activer le PVST كندير le PVST. pour activer le PVST rapide PVST كنديرو spanning tree mode rapide PVST. دونك كاينه لا كوموند clear spanning tree detected protocol. دونك كاين شي مرات كيتبلوكا ليا الاس تي بي. دونك شي مرات كيتخربق لو كالكول ديال الاس تي بي. دونك باش تغينيسياليزي لو كالكول باش تقول له عاود لو كالكول ا زيرو كدير هاد لا كوموند. دونك لا كوموند سي clear spanning tree detected protocol. مي جو فوا ان ما خداماش في باكيت تراسر. دونك كتخدم في ان سويتش غير. نورمالمون خصك ديرها فيهم كاملين باش تعاود لو كالكول ديال لا توبولوجي كامله بحال كيما درنا في لاكتيفاسيون ديال رابيد. دونك درناها فيهم كاملين. دونك حتى هادي باش يتعاود لو كالكول ان نوفو من جديد في كلشي. دونك خصك ديرها فيهم كامل.